दर्दानी दवा देना लजपाल नबी मेरे दर्दानी दवा देना। आप दोनों छोटे लजपाल नबी मेरे दर्दानी दवा सारा मजा पाया وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء मैं नाज़ तेरी पढ़ना मैं ज़िक्र तेरा करना الساج والسراج والهراج والهرم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منفوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مدسورا جسمه مقدس مصدر مطهر منور في البيت والحرم شمس الدنيا بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كهف البلاء مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله واصله وجبريل خازنه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وسدرة المنتهى فوق سدرة المنتهى مقامه وكاد قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين مدسورا سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين
इश्क भी तू मना यार भी तू मना इश्क भी तू मना यार भी तू मना इश्क भी तू मना यार भी तू मना इश्क भी तू मना यार भी तू या रसूल अल्लाह